الثالثة. لا حياتي، اتنازل لك عن الحاضر واتنازل لك عن الغايب، ولو بيدي اجيب احسن دكتور يسحب مني كل الدم واسويه بطاله وانطيك اياه هديه ويا الفلوس. وخلعيه خلعيه، لا تخلينه هو يطلق، روحي خلعيه وتنازلي، راح تدقين راسه بسابع قاع. ما طول هيك عاملك وما طول تحملتيه وتحملتي قرفه، ولا هو مرة ولا هو رجال، وعضو التناسلي ما ادري شنو فيلمه، وعقيم ويهينك ويضربك ويخليك تشتغلين، والتالي يقول لك تتنازلين وغصبا ما عليك الا اطلقك. لا حبيبي، اني راح اخلعك واخلي ليلك ليل ونهارك نهار، وانعل ابو الراح يا ابو الاجا. وانت تصعد. انا اول واحد اثنين خلعته، تحكين على راسي، بس هو لين اول واحد خلعته وانا تنازلت عن كل شيء وانا طلقته، يقول لي انت ترحين تطلقيني ومالك لا حق ولا غايب عندي، يعجبك هذا العجي يعجبك، ما يعجبك الله ومحمد وعلي وذاك بيت ابوك موجود مفتوح لك، وبطقاك حشا ما اقول بوجهك وبوجه الناس الخيرة. ايه هسه شنو يعني؟ اي شنو يعني هسه؟ شنو ايش قررتي؟ انا جاي اخذ نصيحتك، شنو اللي اسوي؟ حرت. ساعة اسولف كان شو اسولف صار لي ساعة؟ يعني انا دبيت هسه، انا ذاك الشهر راح 5 ملايين والقبله مليونين والقبله والقبله، وضحيت ولطمت وبكيت وسويت كل شيء، وقفت ضد الدنيا كلها، قلت وياك، قلت ما يخالف، يجوز الله دزاه لي انا عينه، يجوز اكسب بي اجر وثواب من ناخذه، يجوز خليت كل الاحتمالات قدام عيني، قلت يجوز الله عوضنا بي، ما اعرف شنو اللي صار العقلي، بس تدمرت نفسيتي كلش هسه، يعني وصل بي المرحلة اللي قمت اتعالج عند دكتور نفساني. تقول هي تعوض لو هي تعوض لو الله لا يعوضنا. هسه هو يقول لي روحي طلقيني، روحي انت طلقي نفسك، ها روحي انت طلقي نفسك بنفسك، هاي حكايته الوحيدة. وانا جيت اقول لك شنو اسوي؟ قلت لك تسوينه شنو؟ انت ما تردين تسوينه. انت ما تردين تسوينه جوانا. ترى اللي قدامك اسمها نادين الطائي. يعني انت وانت تحكين وياي انا اعرف شنو فيلمك وشنو قاعد تفكرين، وهاي من الله، من الله هذا رزق مطيني اياه، مثل ما منطينا ارزاق الصحة والمال والظن الصالح والزوج الصالح. ترى الله منطينا هاي الموهبة. انت ما تردين تتخذين قرار، وانت مبقيته ساده بحلوق العالم، وانت اللي خالته وما تعرفين شو تسوين، لا تعرفين شو تسوين، وانا قلت لك شو تسوين، وانا حكايتي ما تنزل القاع وما تتثنى. من انصح وحده نصيحة اعرف اني كل زين ايش قاعد انصح، واعرف الرجال اللي بكمشه واقولها ديري بالك عليه ولا تخسري، واعرف الرجال التاليته مصيبة ويا المرة. انت ما تردين تعوفين، وانت ما تردين تتنازلين، وانت ما تردين تطلقين، وانت ما تردين تعيدين الكره الاولى. انت مو هو، الرجال بايعك وخلاص ودافرك من زمان، لا يريدك ولا طايقك ولا ينام يمك، وش ينام يمك هو كل ماكو، okay، ولا يوصل لك، وانت حالك حال اي وحده single ما متزوجة. فلا تقولي لي نادين تصحيني، لان اني كلامي من اقوله حتى الطفل اللي قاعد يتابعني يفتهمه. انت اللي ما تردين تتخذين القرار، اللي هو شنو القرار نادين؟ اللي انه هو اني ادفع دم قلبي واشتري راحة بالي وارجع البيت اهلي معززه مكرمة، عسى ولعل رب العالمين يريد لي كارمه وليداتي وابوهم الله يهديه، وين يشوفني طلقت ورجعت وبقيت ببيت اهلي، يجوز يجيني تليفون صبحيه ظهريه ليليه ما ادري، ويقول لي تعالي خذ الجهال خليهم يمك، ويرجعوا لي وليداتي واخذهم بحضني. لان اكو ناس مكفاها خير، واكو ناس مكفاها شر، واكو ناس غرفتها خير، واكو ناس غرفتها شر من تدخل بحياتنا. اكو بشر بنتعو فينا الله يفتح لك ابواب رزق وسعادة من حيث لا تحتسبين، واكو ناس طول ما انت عايشه وياهم ما تشوفين الخير بحياتك، والعكس صحيح. موجودين على وجه الارض حتى احنا نحاول، حتى احنا نجرب. جربتي مرة وخسرتي طوز، جربتي مرتي الثانية وهم مرتين طلع ما بي حظ طوز، بس عود اوصيك هم جربوا مرتي الثالثة، عود هم جربي، عود هم حبي وتزوجي ودخلي غضب لحياتك. القرار بيدك، اللي انت بيه انت وحدك مسؤولة تطلعين منه.